طور شباب ليبيون في بنغازي تطبيقا على الهواتف المحمولة يتمكن من خلال يد إلكترونية تحوي على حساسات أن يقرأ لغة الإشارة التي يستخدمها الصم والبكم ثم ترجمتها إلى مقاطع صوتية. بالفعل جرير، وبطبيعة الحال هذا ليساعدهم للتواصل مع الآخرين. القائمون على هذا المشروع يقولون أيضا أن هدفهم هو إيصال صوت شريحة ليست بالقليلة تعاني صعوبة في التعبير عن نفسها كالبقية وإعطاؤها فرصة للتفاعل مع الناس. مشروع لسان هي فكرة بسيطة عن ترجمة لغة الإشارة عن طريق قراءة حركة اليد من خلال القفاز. حقيقة الأمر بدأت الفكرة ونحن كنا جالسين في كافي، فكان أغلب رواد المقهى من ذوي الاحتياجات الخاصة اللي هم من فئة الصم والبكم. فنحن استغربنا يعني وقتها ليش الفئة هذه بالذات تجي للكافي هذا. فكانت الفكرة أن اللي يشتغل في المقهى جوا كان يقدر يفهم، كان يقدر يحكي معهم، كان يعطي فيهم محادثات ودودة. فنحن يعني منها بنينا فكرتنا وقلنا ليش ما نديروا شيء يساعد الصم والبكم انهم يندمجوا في المجتمع، انهم يكونوا جزء من المجتمع بشكل اكبر، انهم ممكن يغير حتى من مستوى حياتهم. معنا من المنامة أحد مطوري تطبيق اليد الناطقة، عمر المسماري. أهلا بك عمر معنا في سكاي نيوز عربية. عمر، كيف طورتم هذا التطبيق؟ هل كان جهدا ذاتيا أم كان بالتعاون مع مؤسسات أو جهات متخصصة في ذلك؟ هو في البداية بدأت بفكرة والتمينا أنا والشباب كسدنا أكثر من مرة نحاول تجربة 2 3 10 لحد ما وصلنا للبروتوتايب أولي. ما كانش حتى بروتوتايب في البداية، كانت يعني شيء واشتغل معانا ودرنا سوفت وير اللي هو الآب بتاع التليفون، يعني كان وحدة. ففي البداية كان مجهود أولي وكان خذا فترة كويسة، والحمد لله هو وصل يعني فترة كويسة. بعدين جات فرصة هيك إن نشاركوا في مسابقة MIT Arab Ban، مسابقة بتاع ريادة أعمال على مستوى الوطن العربي. جات الفرصة هذه عن طريق شركة تطوير الأبحاث اللي هي كانت تدير لها في دعاية في بنغازي وفي ليبيا بشكل عام. فعرفنا بالمسابقة هذه قلنا نجرب ونشاركوا فيها. اكتشفنا لما جربنا نشارك في المسابقة اكتشفنا ان احنا درنا شيء يعني في البداية كنا احنا ندير فيه، يعني في البداية just يعني تقدر تقول for fun for so we can do something, we do it because we can do it. لما على فكرة دائما عمر وميشيل الأفكار المبدعة والرائعة والتي تنجح كثيرا تبدأ من فكرة بسيطة أو حديث صحيح. بسيط، مش هيك ميشيل؟ بالفعل، يعني أنا كنت أشاهد الصور الآن، يعني الجهاز أيضا الذي يستخدمه الشخص الذي بحاجة لهذا النوع من التطبيقات، يعني حتى شكله حلو جرير والتصميم حلو، ولكن اليوم يعني السؤال هو كيف تفاعل الأشخاص أو المستخدمون مع هذا الجهاز؟ هل هنالك تجاوب؟ يعني كيف اوصف لنا شعور عمر؟ توا حاليا ما وصلش لكونه منتج نهائي، مازال نموذج أولي. جربوه مجموعة من الأصدقاء من الصم اللي جربوه لعن توا. يعني شو نقول لك، الفكرة كلها لما تحق وجه هو يستعمل فيه. هذه أجمل شيء ممكن يعني هذه أجمل شيء ممكن توصفه أو تحقه يعني وهذه أهم شيء. طيب أكيد التطبيق راح يتطور. السؤال مكلف؟ ليس بمكلف، لأنه أنت بالنهاية المستخدم سيقوم بشراء هذه اليد. هل سعرها عالي في السوق؟ هل هي في السوق الآن بشكل تجاري؟ التطبيق مجاني مش مجاني؟ يعني بالنهاية عم تطرحوه بمساعدة، فأنتم بحاجة إلى منصة أو جهة مختصة تقوم برعاية ذلك. عمر. تمام. هي الفكرة كالتالي، نحن حاليا مش موجود في السوق لأنه هو مازال نموذج أولي. هذه أولا. نحن ما زلنا قاعدين نطوروا فيه كجهاز كتطبيق. حابين نوصلوا به بشكل أفضل، المنتج أسهل استعماله والأرخص ما يمكن، لأن في الآخر بكر هو المواطن العربي يعني مش حيقدر يتحمل التكاليف بتاعت التقنية بشكل كبير. تمام. بالذات يعني يعني حاجة كفكر أهم شيء فيها إنه يكون مشروع إنساني يعني.
هذه الفكرة الأساسية. ولما يتم طرحها في السوق، الفكرة كلها إنه بس يغطي تكاليفه، يعني مش ربحي أكثر من كونه شيء يغطي تكاليفه بالكامل. ولكن عمر، أنا سأسألك سؤال يعني هو ليس لإحباط المعنويات، ولكن سؤال مهم قد يسأله المشتري أو المستخدم. لماذا أنا بحاجة إلى هذه اليد إن كان لدي تطبيقات تستطيع نطق ما أكتب؟ يعني أستطيع كتابة أي شيء على الإنترنت ومن ثم أكبس أنطق ما كتبت ينطقه بالنهاية. عمر، باهي لو ما كانش عندك إنترنت، لو ما كانش عندك إنترنت، طيب لو يعني لو طول الوقت مش يعني ايديك الاثنين قاعد تكتب بيهن، تمام، لو انت مش مرتاح مع الموضوع هذا، مجرد انك بس تخلي التليفون في جيبك وتحكي بنفس اللغة اللي انت تستعمل فيها يوميا. يعني هو تطبيق يعمل من دون انترنت؟ الفيرجن الحالية قاعدين يشتغلوا علينا نطلعوه من قصة الانترنت، طلعوه من الشيء هذا قبل ما يوصل يكون منتج حيطلع من انه يخدم على الانترنت. طيب اليوم برأيك عمر أهمية هذا النوع من التطبيقات، يعني مثل هذا الابتكار لمساعدة شرائح في المجتمع فعلا لا يتم الاهتمام بها على الأقل لنقل تقنيا؟ تمام. يعني مش فاهمك. يعني اليوم إلى أي مدى هو من المهم أن نقوم يعني ابتكار تطبيقات مثل هذا التطبيق لمساعدة شرائح في المجتمع مثل الأشخاص الذين لا يستطيعون التكلم أو حتى السمع؟ إلى أي مدى هو مهم أن نستخدم التكنولوجيا وأن نوجهها في هذا الاتجاه؟ شوفي، حاليا توصيل الرسائل والتواصل أصبح سهل جدا جدا بشكل غريب بكل، يعني أصبح من أسهل الأشياء أنك تتواصل مع أي حد، لكن لا تزال المشكلة في أنك توصل معنى كلامك. هذه ديما تضيع في سياق النص. يعني كنا نستعمله في السوشيال ميديا، نستعمله في التكست وفي الاس ام اس وواتساب فيسبوك وات ايفر، تمام، God knows what، احنا نستعمله في كل شيء، لكن لا زال عندنا مشاكل في التواصل. مش عارف، انا شخصيا ما زال عندي مشكلة في التواصل اني اوصل معنى كلامي لكن فما بالك بالانسان اللي ما يقدرش ينطق، تمام، ما بالك الانسان اللي ما يقدرش يحكي. هذا غير ان الفكره الاساسيه ان احنا بس الكلام اللي نقوله فيه ما يتعداش 15% من المحادثه كلها. اغلب الكلام هو لغه الجسد بيننا، فما بالك لما تجي تحكي مع حد التكست، يعني الموضوع شويه صعب، اغلب المعاني حيريحا في الكلام. عمر، ما شاء الله عليك، يعني أفكارك واضحة وأنا على الأقل استقبلت معلومتك بكل وضوح. شكرا كثير عمر لوجودك معنا، وأتمنى لكم التوفيق بهذا التطبيق الجميل جدا. من المنامة أحد مطوري تطبيق اليد الناطقة عمر المسماري، شكرا لك.